السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو غيعجبكم، فيه بزاف ديال الحاجات، في وصفات هكايا، فين خرجت اليوم، ال cadeau اللي جاني على غفلة، والتنظيف هكايا العميق ديال الماكينة والفران ديال الضو. المهم هنايا بديت معكم الفيديو هذا، صورته البارح بالعشيه حيت مع كيخصني الخبز هكايا بعض المرات الصباح. صيبت هنايا لولادي الخبز ديال ال pain de mie، صيبته لهم. المهم هنايا كنديروا بيضة، شوية الملحة، كاس ديال 220 ديال الحليب. الا عندكم الميزان تحسبوها، كيكون الكاس ونص بكاس العنبه 220. بيضة، شوية الملحة، معلقه كبيرة ديال الخميره والدقيق. خدا ليا هنايا 4 الكيسان ونص ديال الدقيق اللي خدا ليا. كتبداو تزيدوا الدقيق على حسب الدفعات. صافي هنايا كيف ما قلت لكم كتبداو تزيدوا الدقيق دفعات، حيت يقدر كاين الدقيق اللي كيشرب بزاف وكاين الدقيق اللي ما كيشربش، على حساب كيف داير. صافي هنايا من بعد ما جمعته هنايا نسيت الزبدة ما خرجتهاش من الفريغو، فدرتها شوية دابت هكايا. صافي كتدخلوها في ديك العجينة، كتخليوها شوية. الا كانت العجينة عندكم، الا كانت الزبدة عندكم يعني ما كانتش في الثلاجة، راه دغيا العجينة ديالكم غتدلكوها يعني وغتدخل فيها. صافي هنايا درت فيها ديك الزبدة وخليتها شوية تا ارتبط ديك الزبدة شوية. صافي وجمعتها ودلكتها مزيان مزيان، خاصها تدلك مزيان. الا عندكم العجانه راه مزيان، الا ما عندكمش تقدروا تعجنوها غير بيديكم. صافي هكايا من بعد ما دلكتها مزيان، صافي غطيتها بواحد السلوفان هكايا، درتو لديك ال bol فين درت العجينة. صافي هنايا غنطلقها غير بيدي، يعني ما تحتاجوش الدلاك، وخاص يكون عندكم ال moule ديال هاد ال pain de mie، كديروا على حسب العبار ديالو. هنايا راه نتوما غتشوفوا، غنشوف على حسب السمك ديال ال moule يعني شحال فيه في الطول، اما في العرض راه ماشي مشكل. المهم الطول اللي كيكون خاصكم تجيبوا العجينة مع ال moule ديالكم، كتهزو كتعبروا به في العجينة اكما فايته الحد ديال ال moule، كتحطوها فوق العجينة. نتوما غتشوفوا هنايا راه كنت كندوي مع ولدي ونسيت انني مخدمه الفيديو. راكم كتعرفوا الدراري الصغار جا مبرزطني، لا هادي لا هادي. صافي وبقيت ملاهيه معاه ونسيت الفيديو. صافي هنايا راه عبرت ال moule شحال فيه في الطول، كتعبروا على فوق العجينة. الا كانت العجينة مسرحه بزاف كتجمعوها، وحاولوا انكم تقرصوها مزيان مزيان. هانتوما غتشوفوا كتضغطوا على صباعكم هكايا، خاصكم تضغطوا مزيان باش ما تحلش لكم. وراه مع ديك المعلقة الكبيرة اللي درنا ديال الخميره راه غيخمر دغيا. وحاولوا ما امكن انكم ملي ديروه في ال moule ما تخليوهش حتى يطلع بزاف، حيت غيزيد مازال يخمر في ال moule في الفران عفوا، سمحوا لي. وحاولوا كيف ما قلت لكم حاولوا تقرصوه من التحت مزيان مزيان، حيت يقدر الا ما قرصوه مزيان يقدر يتحل لكم. صافي وكديروه في ال moule هكايا وكتجمعوه وصافي، وكتغطيوه بواحد السلوفان، كتخليوه حتى كيخمر مزيان، ما تخليوش عاوتاني حتى يطلع بزاف، يعني غير بين ما طلع شوية وصافي. وكدهنوه هانتوما غتشوفوا كديروا الزرارع اللي بغيتو. انا هنايا جبت معايا الزرارع ديال الزريعه العادية وديال القرعة وسميتو وال pavot. صافي هنايا دخلتو الفران، هانتوما كتشوفوا راه كان طالع بزاف. هنايا غطيتو الليل كامل، درتو في السلوفان ودرتو في واحد المنديل ودخلتو الثلاجة ليلة كاملة. هنايا وليداتي الصباح ملي كانوا غيفطروا بيه، صافي حطيتو ليهم هكايا في الفطور هنايا معاهم مع الزبدة والعسل الفرماج، يعني اللي بغيتو نتوما على حسب شنو متوفر، ومع الحليب. صافي هنايا فطروا الحمد لله، حتى انايا فطرت انا وخالتي فطرنا هنايا الحمد لله. صافي من بعد ملي مشاو هما المدرسة مع الصباح، صافي حتى انايا جمعت الدنيا هكايا، غسلت المواعن وصافي. هنايا كنا مشينا للقصاريه، خرجنا حيت كنا بغينا نجيبو شي حاجات هكايا، حيت عاوتاني الا ما مشيتش الصباح انا ما عنديش كيفاش ندير بالعشيه، يلا فين نمشي حيت ولادي كيرجعوا يتغداو، فما عنديش كيفاش ندير، يلا نمشي نجيبهم نردهم عاوتاني هكايا باش يتغداو. صافي الا ما مشيت الصباح ما عندي كيفاش ندير بالعشيه، حتى ملي ما كيكونش معايا حتى شي واحد، يعني ما كاينه خالتي ولا ما كايناش ماما، كنمشي غير بوحدي هكايا، ولا كنمشي مع مرات لوسي حيت هما ساكنين قريب ليا هنايا. صافي وكنمشي انا وياها، كنمشيو الصباح حتى هي مع ولادها، فما عندك كيفاش دير. صافي هنايا في الطريق فاش كنا شادين الطاكسي، حيت مشينا في الطاكسي. المهم هنايا كنوريكم في الطريق، هذا الطريق ديال دومارس هكايا، الناس ديال كازا راه غيعرفوا فين، هنايا عين الشق. وصافي مشينا جبنا شي حاجات هكايا، خالتي كانوا خاصينها شي حاجات جابتهم حتى هي، انا خاصيني شي حوايج حتى انايا جبت شي حوايج ليا، والكوزينه حتى هي ما نسيتهاش، حيت المراة راه ملي كتخرج راه نتوما كتعرفوهم ضروري كتكسي الكوزينة وتكسي راسها حتى هيايا، والكوزينه راه هي سميتو ما نقدروش ننساوها. هنايا ملي كنا وصلنا للقريعه، حيت مع دابا كاين بزاف كيقادو كازا هكايا خلاوها المراكشيين ما تجيوش عندنا، راه كنسيقو دابا، كنخملو حتى نكملو التسياق حتى نكملو التسياق وعاد جيو. وصافي كيف ما قلت لكم مع الحفير بزاف، فما داز من حدا مرجان، من الطاكسيات ديال المدينة ولا ديال كراج علال كيدوزو من حدا مرجان ديال الدريسيه. ف هاد الايامات لا ملي كاين الحفير تمايا وسميتو كيدوزو هكايا بعض المرات من القريعه، لا جاب الله سول الناس قال لهم منين ما كاين اللي غيدوز من مرجان هكايا ولا شي حاجة، مثلا الناس ما غيدوزوش من تما، صافي هو كيدوز من القريعه هكايا كيختصر عليه الطريق، حيت تما كيكون عامرة على حساب كيف ما قلت لكم مع الحفير دابا بزاف، حفروا بزاف هنايا حتى حدا الجامع ديال العدولات حتى تما حفروه، يعني الدنيا مرونة فين ما مشيتي كتلقاي الحفير، طراكس الكاميوات الكبار. وصافي مشينا، ما صورتش لكم حيت الدنيا عامرة وباقي ما زعماش صراحة لا نبقى نخرج التليفون وكاين نبدا نصور على برا، كنحشم باقي ما مولفاش. صافي هنايا مشيت، يعني ما خديناش بزاف، خدينا الاكثرية ديال داكشي اللي بغيت انايا لراسي، خالتي حتى هي. صافي الكوزينة ما خديتش لها بزاف، خديت هاد القلع كان خاصني، وخديت هذا ديال البيض ما عنديش حيت الجنب ديال الثلاجة بعض المرات كنجيب البلاطو ديال 30 ما كتهزش ليا كامل الجنب ديال الثلاجة. صافي جبت معايا هذا ديال 13 بيضة، وجبت هذا ديال ديك البانيو اللي كتكون مغطيه ديال العجين، بعض المرات كيسالي ليا السلوفان كندير بيتزا ولا شي حاجة هكايا الا عجنتو بغيتو يخمر كيسالي ليا السلوفان، بعض المرات كنساه ما كنجيبوش. صافي وجبتها، وجبت هادو ديال الثلاجة اللي كتفرشي لداخل ديال الثلاجة، هذه ديال الطاجين حتى هي جبتها مع هذيك اللي كانت عندي. صافي تكلات بزاف وخسرات، صافي حيدتها. هذيك الاولانية اللي كنت شريت كانت خفيفة بزاف، هذه لا كانت غليظة شوية. صافي هذه ديال الحلوة وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. من بعد رجعت هنايا ملي مشاو وليداتي للمدرسة، المهم هنايا تغدينا الحمد لله، صافي ساليت كلشي. وهنايا كنت باغا نشارك معكم انا كيفاش كننظف الماكينة هكايا ديال التصبين. هذه كنديرها مرة في 15 يوم اولا مرة في السيمانة، المهم على حساب واش 15 يوم، المهم ما كنفوتش 15 يوم كنحل هذاك لتحت ملي كيكون سميتو كيخرج منه داك الماء كنغسلو مزيان. وصافي هنايا كندير ليه السبيروك، وكندير تقريبا نص كاس ديال الخل، وكندير الصابون السائل. و بغيت نقول لكم واحد النصيحة بالنسبة للماكينات اوتوماتيك، عمركم تستعملوا التيد، من الاحسن انكم تستعملوا الصابون السائل بحال هكايا، اما التيد راه ما زوينش كيخرج على الماكينة. هنايا صافي درت لها 59 دقيقة، ودرت لها على درجه اللي هي 60، ما درتش ليها 90 مع الماء كيكون سخون بزاف، درت ليها غير 60. صافي خليتها هنايا خدامه. صافي دزت الفران حتى هوايا، حيدت ديك اللعيبة اللي كتكون داخل ديالو، وهنايا كنرشو كامل باسبيروك. صافي كنخليه واحد شوية، حيدت ديك الدجاجة اللي كتكون في الباب ديال الفران هكايا، حيت مع دغيا كتحيد حتى الباب ديالو حتى هوايا كيتحيد. واخا الباب ما عمرني حيدته، يلاه اول مرة رديت ليه البال باللي حتى هو كيتحيد، كنت كنحيد غير الدجاجة. صافي كنغسل الباب. وصافي كنخليه هكاك. اليوم حتى تحيد اول مرة، يعني ما عمرني حيدته وصافي، وحيدته ومسحته مزيان، ومسحت الدجاجة حتى هي، الباب ديال الفران حتى هو مسحته حيدته غسلته، حيت كيف ما قلت لكم انا ما كنتش عارفه بلي كيتحيد حتى هو، حتى كنت كنمسح فيه هنايا. هانتوما راه غتردوا البال، طاح ليا من واحد الجنب. في الاول كان يتسحب لي واش هرستو، حتى شفتو في الاخر عاد عرفت بلي ما مهرسش، غير كيتحيد. حيت انا كيف ما قلت لكم ديما كنجبدو بحال هكاك، ولكن كنحيد به غير الدجاجة، يعني ماشي كنحيد الباب حتى هو. الباب كنت كنغسلو هو يعني لاصق مع الفران، حتى رديت ليه البال انه حتى هو كيتحيد. صافي هنايا رشيتو مزيان باسبيروك، هذا سبيروك راه يهنيك من كاع المشاكل ديال الدنيا والدين. صافي خليته واحد شوية بين ما غسلت دوك الدجاجات. صافي هنايا رديت كلشي بلاصتو. هانتوما كتشوفوا الباب ديال الفران عرفتي ولا كيشعل بداك اسبيرو كيف ما قلت لكم. صافي غسلته مزيان. هنايا راه كنت كان سميتو تدخل مول الدار جاب لي هذا سميتو هاد الصابوط هكايا، والله الا كنحلف لكم بالله ما كنتش معول عليهم. هنايا كانوا خاصيني بانطوفات ونسيت ملي خرجت الصباح نسيت ما جبتهم، فهو كنت قلت لي راه بلي كنت باغا نجيب بانطوفات، ومشى هو وجابهم، جاب لي هنايا جوج، جابهم ليا في البيج والكحل، وجاب ليا جوج ديال الصابوات وصافي. وهانتوما راه شاركت معكم، والله ما كنت عارفه تدخلهم هنايا. هذا كنت بغيتو شحال هادي، وديما كنقول غناخدو ديما كنساه، حيت هادو زوينين ودغيا، يعني ملي كنبغي هكايا نقضي غرض، حيت الاكثرية ديال سميتو اللي كنلبس انايا كنلبس سبرديلات، ما كنلبسش صنداله. سبرديله كنرتاح فيها دغيا، كنمشي مثلا نقضي اغراضي ولا نمشي لل marché ولا هكايا شي حاجة دغيا. المهم هنايا من بعد ما وريتكم الكادوات ديال خلات هذيك السيدة اللي سميتو حبيبي زماني حسن خويا، هي هادي. صافي نط هنايا باش ندير لهم شي حاجة اللي قلت للدراري، حيت كان قريب انهم يجيو، وصافي قلت قبل ما نمشي نجيبهم نخربق لهم هكايا شي حاجة باش يديروا بها ال goûter. توصل الوقت العشاء، هنايا درت بيضة، نص كاس ديال السكر سنيده، درت فانيا، راه انا راه كتمشي ليا الذاكرة شوية. صافي درت هنايا واحد ياغورت، وصافي غنخلط كلشي مزيان مزيان. وهانتوما كتشوفوا، يعني ماشي بالضرورة انكم تخلطوهم بالطراب الكهربائي، ها بالطراب اليدوي. انا ديالي راه هرسو ليا ولدي، كانت يدو طويلة فمشى هرسو. المهم نتوما كتعرفوا الدراري الصغار كي دايرين، كل واحد وكيفاش دايرين راكم عارفين، يعني بلا ما نقول لكم. صافي هنايا درت الحليب، درت البيض، درت السنيده، ودرت فانيا. صافي كنخلط كلشي مزيان، وغنزيد نص كاس ديال الزيت، ودانون حتى هو راه درناه. وهنايا درت كاس الاول درتو كامل، الكاس الثاني ما غنديروش كامل، كنبقى نضيفو على دفعات حتى كتولي ليا الخليط كيولي ليا بحال ديال الكيك. هنايا درت الخماره ديال الحلوة 8 غرام، وصافي كتحركوا كلشي مزيان. هنايا راه كيف ما كتشوفوا و الخليط باقي جاري شوية، داكشي علاش قلت لكم الكاس الثاني ما تضيفوش كامل دقه واحدة، راه بقى ليا فيه نص كاس ديال الدقيق اللي بقى ليا فيه، بحال الا قلتو كاس ونص، حيت على حسب الدقيق كيف ما قلت لكم واش كيشرب واش ما كيشربش. صافي هنايا كتبداو تضيفوه شوية بشوية، وكتوليو ترسموا ديك 8 واش ترسمات ولا 8، حيت هكاك اللي كنديرو في كيك العادي كنشوفوا واش كترسم لينا ديك 8 ولا لا. كنبقاو نديرو هكايا 8 وكنشوفوا. هانتوما راه كتشوفوا انا كنزيد وكندير في 8 واش دارت ليا ولا لا. فانتم كتشوفوا راه ما ضفتش الكاس كامل صافي. هنايا كان القوام هو هذاك. صافي كنخلط كلشي مزيان، ومن بعد غادي ناخذ هاد الليمون هادو عندي غير 4، غنقسم الخليط ديالي. غادي ندير بقاو ديروا 3 ديال المعالق، انا هنايا راه درت 4. ف4 الاولانيين كانوا تنفخوا بزاف حتى داروا ليا على الجنب ديال هاد الليمون، فحاولوا ديروا غير 3 المعالق. والاولانيين دوزت لهم الطياب بزاف اكثر من الاخرين اللي درت من بعد. داكشي علاش حاولوا على الفران انكم تردوا ليه البال، حيت انا نسيتهم، مشيت وبقيت كندير في شي شغل وحدين اخرين صافي نسيتهم. صافي هنايا من بعد ما ساليت طابو كاملين، كديروا الفران على 180 درجه من الفوق ومن التحت حتى كتدخلوهم. صافي كتخليوهم من غير من التحت، العافية غير من التحت ديال الغاز، كديروا غير من التحت حتى كتشوفوهم طايبين. صافي حتى هو كتشعلوا عليهم من الفران حتى كيتحمروا. صافي كتخرجوهم، كتساليو كامل الكمية اللي عندكم. صافي هنايا من بعد ما ساليت الكمية اللي عندي، درت 2 كيسان ديال الحليب، درت 4 المعالق ديال المايزينا، ودرت 2 معالق ديال ال flan caramel. وصافي كتبداو تحركوا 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 كلشي حتى كيولي لكم الخليط ثقيل. غير هو ملي يولي ثقيل هكايا في الاخر، حاولوا ما امكن انكم تسربيو هكا باش ديروهم دغيا في هاد الكيكات باش ما يديروش لكم كيولي ثقيل هكايا. صافي ما كتبقاوش تحكموا فيه. صافي هنايا من بعد ما ساليت راه كاينين شي وحدين كلاوهم ولادي ملي جاو، حيت انايا صافي مشيت حتى جبتهم عاد رجعت. صافي مشيت دوشت ارتاحيت شوية عاد رجعت كملتهم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، وشكرا لكم بزاف. ونتمنى انكم تشجعوني، حيت بالتشجيعات ديالكم كنبقى نزيد لقدام، غيولي فيا الحماس انني نبقى نلوح الفيديوهات. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف.